استوقفتني هذه السطور عن رواية ما لا نبوح به، ساندرا سراج. كم مرة انفصلنا؟ لا أعرف. كل ما أعرفه أن البعد عنه يربكني. كنت أريد أن أعود. في كل مرة نبتعد كنت أعود دائما. أرجع وأنا كل أمل أن يتغير، أن يصبح لي، أن يتخلى عن حماقته ويراني على حقيقتي ولو لمرة واحدة. كنت أريده أن يكون مثاليا وأن يكون لي وحدي. كنت أريد كل شيء وحدي ولم يكن هو يشعر بأي شيء. تركني هنا في المنتصف تماما. لا أنا أكملت الطريق وحدي ولا أنا بقيت معه. صرت في هذا المنتصف اللعين، لا لون لي.